السلام عليكم. سفيان لقيق، مهندس فلاحي مسؤول تقني ضيعات اسماء الاستثمار الفلاحي. اليوم كنتواجدوا بولاد مبارك اقليم بني ملال. هي ضيعه فيها حوالي 120 هكتار، كتكون من 100 هكتار الحوامض و20 هكتار الرمان. دونك كما كتعرفوا اليوم ان تدبير مياه السقي من اهم العوامل باش كتنجح واحد الفلاحه من ناحيه الانتاجيه ومن ناحيه ديال الجوده. اليوم كنعرفوا بزاف ديال الفلاحه انهم هذا العامل ما كيطبطوش 100%، لان هناك بعض المعلومات اللي تكون ناقصهم باش انهم يوصلوا لواحد الكميه الكافيه باش انهم يوصلوا ديك الفلاحه ديالهم لواحد المردوديه مزيانه وواحد الانتاجيه مزيانه. دونك الحمد لله اليوم خدمنا بالتجربه مع مجموعه صويت على اننا كيفاش نسيروا مياه السقي هنا بالنسبه للحوامض عندنا في هذه الضيعه ديال ولاد مبارك. الحمد لله وصلنا لنتائج مشرفه، عرفنا اننا شحال غادي نعطيو ديال الكميه ديال الماء والوقت ديال الوقت المناسب ديال اننا نعطيو الماء، وبالتالي اننا الحمد لله نقدروا نوصلوا لنتائج مشرفه بالنسبه للانتاجيه والمردوديه ديال الحوامض. دونك التطبيق ديال صويت كيعتمد على ثلاثه ديال الحوايج. اول حاجه اننا كيعطينا الظروف المناخيه ديال تقريبا ديال الاسبوع، وبالتالي كنعرفوا اننا ما هم زعما الظروف اللي جايه، سواء تكون الشتاء او الشمس او السخونيه، باش حنا نقدوا نتعاملوا بحال دوك الظروف، سواء نقدروا سهله او لا صعيبه. ثاني حاجه كيعطيونا كل يوم على الكميه ديال الماء اللي نقدروا نعطيو. ثاني حاجه المده الزمنيه اللي نقدروا نعطيوها فيها الماء، وبالتالي كتعاوننا هذه النقطه على اننا نقدروا نلخصوا او لا نقتصدوا من الكميه ديال الماء او لا من الطاقه اللي كتعطينا هذه الكميه. الحاجه الثالثه وهي اهم نقطه، بانها كتعطينا صور من الاقمار الصناعيه اللي كتبين لنا الحوامض بشكل عام، وبالتالي نقدروا نستنتجوا فين هما الاماكن اللي عندنا فيهم مشاكل، وبالتالي نقدروا نمشيو نديروا دي انترفونسيون باش نصحوا داك الاخطاء، او لا نقدروا نلقاو مشاكل في الماء او لا في الكوتاكوت الى اخره. بالنسبه ليا كمهندس زراعي كيبان لي ان التطبيق ديال صويت نقدر نقول كيعاون بشكل جد ايجابي، نقدر نقولوا الفلاحه او المنتجين بصفه عامه على انهم كيفاش يسقيو، شحال يقدروا يعطيو الماء باش يوصلوا دوك النتائج المشرفه اللي بغاو من ناحيه ديال المردوديه ومن ناحيه ديال جوده المنتوج. حاجه اخرى جات بها صويت اللي هو تطبيق يسمى بسويلد. هذا التطبيق كيعاوننا اننا نديروا تقدير ديال الانتاج، وبالتالي كتنفعنا اننا نربحوا الوقت اول حاجه. ثاني حاجه كنربحوا من التكلفه اللي هي تكلفات اليد العامله اللي تقدر تحسب لنا الى اخره.